بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا محمد. قالوا
وسبعين إشراقة الشمس غابت مذرح ترهنا وعلمة من جهاد في الميادين وقلعة تروى لبنان شامخة وكم ثيالا في هذا المنحنى البين ومنطقا كنت سيالا وأودية وكوكبا علوي الثغر والعين حتى كأنك قرآن مرتبة آياته أو حقيق سفر تكوين وكنت روحا لحزب الله قائده شبل العليين من نسل العليين يا ناسجا من شعاع الشمس علمته والعاشقون عليها كالمجانين. حتى كأنك قرآن مرتلة آياته أو حقيق سفر تكوين وكنت روحا لحزب الله قائده شبل العليين من نسل العليين يا ناسجا من شعاع الشمس علمته والعاشقون عليها كالمجانين يمشون زحفا الى مثواك افئده تهوي اليك واخرى زحف مطعون اذا ادهمت قرى بيروت وانتكست شم العانين من جدع العانين وثار في ساعة الشياع معترك دام وفي وسط بئر العبد والزون أضاء بدر بموسى الصدر منتهجا لحن الجهاد رخيا جدا مدحون يدعو إلى الصبح قرآن يسجده وفصلت فيه آيات القوانين وبان ما بان من صبر ومن كرم ومن قتال ومن عسف ومن هوم في إشارة الحرب الأهلية التي وقعت في لبنان ومدرعت لواء الأرض منتفضا ودافعا كل ملعون ومرخون منافحا عن هدى الإسلام منتصرا وباعث الحب في كل البساتين خرت ومرت رياح الأمس وانقشعت وارتاحت اليوم من لدغ الثعابين أبا علي وما ارتاحت بصائرها إلا بلفظ حنان منك مضمون وكنت سمحا عظيما قائدا رجلا شهما صبورا وضوءا في التكافين هذا الحوار وكنت النهج راسمه وواضحا كوضوح الشمس للعين فقه الشريعه يا من انت حافظه ومن يمشي بثوب الرشي هارون وللحقيقه ابواب وابلغها مثمر وحيك من قران ياسين ابا علي وقلبي لم يزل غريبا يشدو على غصن ريحان وزيتون يشدو على النبعة الخضراء مستمعا شكوى الحمام من فوق الأفانين يشدو على النبعة الخضراء متجها من شرق بيروت حتى مرج شيحين ثمد من العالم العلوي أشرعة إلى محبيه ترويهم وترويني ما مت يا روح فضل الله